عز الدين. استاذ. كملت معاملتكم؟ الحمد لله والله بفضلك. لا، بفضل الله، شنو احنا؟ ما قصرت انت، يعني وقفتك هاي ما احنا طبعا جماعة التقاعد ما قصروا. اكيد طبعا والله. وساعدوكم قدر الامكان. اي والله. انت بارك الله بيك، يعني ايضا حافظ على اخواتك. الحمد لله. بعد وفاه والدك رحمه الله عليه. الحمد لله. هسه استلمت القاعدة كامل؟ اي الحمد لله سيدي. كملت معاملة؟ الامور كاملة صارت وماكو اي نقوصات ولا اي شيء. اي انا لحيت على الاخوان بالتقاعد على مود موضوعك. ونتشكر ايضا من الاستاذ علاء. هسه راح اتصل بيه ان شاء الله. لان الرجل يعني صراحة يعني موقفه نبيل، لان كل شوية انا اخابره على هذا الموضوع واقول له انه تابع موضوع. طبعا عز الدين اللي ما يعرفه، عز الدين قبل فترة طويلة نعم هو شاب كان صغير بالعمر، توفى والده، اجانا كان والدك بالاسكان، وزارة الاسكان. نعم. وزارة الاسكان اجانا وكان عنده واهس انه يرسم، واحنا شجعناه على الرسم، والحمد لله اليوم واصل مراحل متقدمة جدا في هذا المجال. فضلك استاذ. لا العفو، فضل جهدك ومثابرتك، وانه انت عندك عزم واصرار ويعني وقابليه انه تطور نفسك. ان شاء الله. وطورت نفسك جدا بهذا المجال. اي نعم. الله يوفقك، ونريد نشوفك ان شاء الله باحسن حال. ان شاء الله. شو تريد تصير ان شاء الله؟ ان شاء الله الله اللي كاتبه يصير. ان شاء الله. زين، وان شاء الله اكيد بصفوف القوات الامنية. ان شاء الله. ان شاء الله. بيا صف هسه؟ هو يعني على حقدم على معهد فنون جميلة. معهد فنون جميلة. تمام، وانت؟ ثالث. واخواتك الباقيات؟ عندي علوم سياسية رضيعتي. جيد. واخوي الاخ سادس. هذا الصغير. اي نعم. تمام. احنا بصراحة ايضا نشكر امكم اللي ربتكم هذه التربية الصحيحة وحافظت عليكم. الحمد لله. زين، وانتم كنتوا يعني صغار بالعمر، والدكم توفى. رحمه الله عليه. الله يرحمه ويديك سيدي. حبيبي استاذ عزيز. السلام عليكم استاذ علاء. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ شلون احوالك؟ الله يحفظك ويسلمك، الله يخليك. انا اشكرك على انجاز معاملة عائلة عز الدين. لا احنا بالخدمة اكيد. هذا الله يحفظك. هذا عز الدين دا يتشكر من عندك، انا لحيت عليك هواي بس بصراحة يستحقون. هاي وياك. استاذ علاء، شلونك استاذ علاء؟ حبيبي الله يحفظك. اهلا ومرحبا. والنعم منك ما قصرت. زين، على راسي. مشهودت لك هاي ان شاء الله. تؤمر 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 حبيبي. الله يخليك. الله يعزك حبيبي، حبيبي الغالي. تدلل تدلل تدلل، يا مرحبا كل الهلا. شكرا استاذ علاء، سوينا زحمة عليكم حبيبي. الله يحفظكم، جزاكم الله خير. وايضا المعاملة الثانية اللي دزيت لك اياها ايضا مال عائلة متعففه وما عندهم احد يراجع لهم، بس بنات يا ريت تتابعها. ان شاء الله، جزاكم الله خير. شكرا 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 شكرا. اريدك تستمر بهذا النهج ان شاء الله، وتحافظ على اخواتك وتحافظ على بيتكم ان شاء الله، وان شاء الله اشوفك باحسن حال. الله. واي شيء تحتاج احنا حاضرين، اي مساعدة نقدر نقدمها ما نقصر بها. حضرتك والاخوة استاذ علي. والجميل بك انت ايضا يعني صارت عندك علاقات حلوة بالقاده الحمد لله. ترسم رسمك حلو. بفضلك يعني لما اتواصل وياك رسمك حلو. الحمد لله. تشجيعك. السيد قائد عمليات رحت له؟ اي نعم، وصلت له. جيد. المكتب وقائد شرطه الكهف اللواء بلاسم همينه. انت اغلب القادة اللي يريد توصل لهم انه تلتقي بهم وانه حقق لك هاي اي والله سيدي بفضلك يعني صراحة يعني. بس اهم شيء انه تبقى مستقيم وتدير بالك على اخواتك وعلى امك. ان شاء الله. تمام، هذا واجب. الله يوفقك عز الدين. الله يسلمك. يلا الله يوفقكم. يلا ان شاء الله.